هاي لبرج القوس، عم نحكي اليوم عن 4 فبراير، فيها بعض التأثيرات المهنية المالية اللي عم بيساعدك بوجود القمر في برج السرطان في هيدا الصباح. منتصف النهار رح ينتقل القمر لبرج الأسد. بالنسبة لنا عنا اكتمال القمر في برج الأسد، رح يمنحك اليوم فرص للسفر جيدة. مولود القوس اليوم بدك تراقب صحتك، هيدي أول جانب، لأنه في شوية توترات صحية ممكن تمرق معك، وهيدا الشيء رح يمرق معك فيما بعد منتصف النهار. فكون مهتم، حاول إنك ما تكون مرهق، احتفظ اليوم بتصرفك القوي، لأنك اليوم عم تحاول إنك تتخطى مرحلة كانت صعبة معك في الأيام الماضية. عم بتحقق اليوم كتير من النجاح المالي، ما تقلق أبدا. إذا كنت عم تحصل على بعض النقود الإضافية، فقوم اليوم بخطة استثمار جيدة لمالك، لأنه هيدا الوقت الجيد ممكن كتير يمنحك فرص مالية في الأيام القادمة ما تكون عندك هيدي الفرصة. اكتمال القمر في برج الأسد في يوم الغد رح يمنحك فرصة للسفر. مولود العشرية الأولى، عندك اتخاذ خيارات هامة، احذر انه تكون متهورة. اليوم عم تعتبر الأنشطة الجيدة في حياتك المهنية طريقة رائعة لتقدر تحصل على بعض الترقية المالية. اليوم الاستثمار من عائدات إيجابية مناسب إلك، رح يمنحك نجاح وازدهار. بالنسبة إلك بعض الاختيارات اللي عم بتقوم فيها عم تعطيك التزام بمعايير جودة، بمعايير هامة، عم تعطي اليوم الشركات فيها استقلال مالي جيد. بالنسبة إلك اليوم عم تقدر إنك تقدر بعض الأشخاص في محيطك المهني، لكن اليوم رح تحصل على آراء أحبائك قبل ما تتخذ أي قرار. فبنعتبر اليوم إنه أحبائك في محيطك العائلي هم داعمين إلك بالمرتبة الأولى. مولد العشرية الثالثة، تجنب اليوم الدخول مع شجار مع رؤساء العمل. اليوم أنت متأثر باكتمال القمر، هيدا الشيء رح يخلي عندك تصرف على عجل. معقول اليوم أنت تقوم بإجراء وقائي إضافي يساعدك لتحتفظ بأسرارك المهنية لنفسك. الانتقال لوظيفة جيدة فكرة جيدة، لكن مش هيدا النهار. بالنسبة للأمور العاطفية، عم تتحقق اليوم من قدرتك على توصيل مشاعرك لشريكك العاطفي. اليوم جيد، عم بيتحسن اتصالك، عم تتخذ خطوة جيدة جميلة جدا. معقول أنه تكون الإنهاء لتوتر علاقة كان حاصل في الأيام الماضية. بالنسبة لهيدا النهار بتقدر تعتمد على الرقم 11 كرقم مسار، كرقم صحيح في التداولات المالية. يوم جميل لمولود القوس.